الزول، مرحبا يسوان، العسلامة. السلام عليكم. سلام، مرحبا بكم. الزول مرحبا يسوان دير 4 غمار ندونيت ندير بغم فلام. مرحبا يسوان. هيا نقصد شي طاح روح كشما مدوين. هيا لي كابيلا لوندا تنفتح لايف. مرحبا يسوان. أزول أزول. سونيا سونيا، دوك كاين la chanson بالقبايلية هايلة، والله نسيت الكلمة تاعها. سونيا هي الأولى. السلام عليكم ورحمة الله. كيفك يا منى؟ لاباس يا منى، راهي لاباس يا البسباس، أنا لاباس ونقول الحمد لله. لاباس حبيبتي لاباس. واش راكي يا الحبيبة؟ مرحبا بك، مرحبا بكم كاع. واش راكم كاع؟ أكرم مساء الخير عليكم. أك جيمين، هذا ال jeune هذاك اللي عنده la chaîne تاع game، وقيلة دخلت عنده استنى نشوف. عسلامة، مرحبا بك. واش راك؟ واش راكم؟ حبيبتي الغالية، ليه ماشي بتزوروني؟ بتزوروني والله كاين بزاف سونيا، والله كاين بزاف اللي ما دخلتش عندهم. واسمو راهو واسمو vacances. واسمو عندي بزاف الناس ما دخلتش عندهم، على بالك يعني ما نكذبش عليك. سناكر نشوف. بصح oui والله غير ندخل سنا باش درت هايا بلموس. OK سنا نشوف. واسمو OK اكي جيمين، على بالي بلي دخلت عندك واقيلا. OK مرحبا بك، مرحبا بك. نعطي لك مفتاح سنا، نعطي لك مفتاح. عسلامة، مرحبا بك، أول مرة تدخل عندي. مرحبا بك خويا، أهلين. هننتظر زيارتك لي يا قمر ان شاء الله. والله انا ندخل. انت وين راكي دوكا؟ في واسمو في القناة تاعك راكي في الشرط الاول، الشرط الثاني ولا الثالث؟ normalement درت لك مشاهدات من قبل. قولي لي وين راكي، واش من مرحلة راكي فيها. شكرا المفتاح، لا شكر على واجب. الأخ جيمين أكرم. ماهر بن سوريا، مرحبا بك، المفتاح عندك. شكرا على الزيارة تاعك انت تاني، مرحبا بك. أهلا بأهل سوريا بجميع. في 10 دولار. OK صافي خلصتي، خلصتي السوايع، خلاص صافي تفعلت القناة تاعك. كملتي 10 دولار ولا مازال؟ ماهر طلة خفيفة وحفل موفق بإذن الله. شكرا على الزيارة خفيفة ابن سوريا، يعطيك الصحة. شكرا، يعطيك الصحة على الزيارة. ماهر مينا ترحب بك الجنة. شكرا أخ ماهر. والله كل مرة ندخل عند واحد، على بالك كاين بزاف. قولي لي دوك انتيا ولا راكي تدخلي كاع ليهم ولا لا؟ لا باش زعما نكذب عليك انا، نروح ندخل ندير لك like وندير لك واسمو التعليق ومن بعد نخرج. هذه ماشي مليحة. نحب انا كي ندخل ندير نشاهد moi فيديو ولا زوج، مليحة. لا مجرد سنتات سنتات، ليس مجرد سنتات. واش معناتها مينة خديجة؟ واش مجرد سنتات هذه؟ السلام عليكم إيحاب حسين، إيحاب حسين، تحياتي للجميع. مرحبا بك إيحاب حسين، أول مرة تدخل عندي، مانيش شافية عليك. بصح مرحبا بالجميع، منور القناة تاعي وأعطيك الصحة على الزيارة. انت ما OK، نعطي لك مفتاح الأخ إيهاب، إيهاب، yes، إيهاب حسين، حسين، نعطي لك مفتاح. مرحبا بك، أول مرة تدخل عندي، ما على باليش ولا دخلت عندك ولا لا. لا، أنت تقول لي ولا دخلت ولا لا. لا عندك، نسيت نسيت، معليش. إيهاب، عليكم السلام. ماهر سونيا، أقصد سنتا ليس دولارات، سنتا ليس دولارات. قلت لي 10 دولار. قناة أم وليد وقطتي، مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. أهلا أم وليد، شكرا على الزيارة تاعك. مازال ما حليتش الحفلة. إيهاب، أنا عندك من فترة. OK، يا ما شفتش ولا دخلت ولا لا. لا توالم دخلت عندك، ما درتلكش مشاهدة بالك. إن شاء الله سأحاول أن أزوركم واحدا واحد، واحد بواحد. أم وليد منورة من إيهاب. اسمحي لي، مازال ما عطيتلك شي مفتاح. مفتاح عندك. تحياتي للجميع الحضور، منورين الحفل. أهلا وسهلا إيهاب. أزول، مرحبا يسون كما ثلام ذي غمار دونيت. دوك كيما دوك كل واحد منين دخل لي، هذه فرحة ليا، فرحتوني. جيتو قاع، واحد من المغرب، واحد من مصر، واحد من الجزائر، واحد من سوريا. وصفة كما قلت، دخلوا لبعضكم. مما لا هي أم وليد هنا وقطتي دير حفلات وحتى هي تساعد في الناس. دخلوا عندها، ما هي دير حفلات وقيلا تقريبا كل يوم ولا لا. شكرا جزيلا إيهاب، مردودة. دخلوا لبعضكم. أعطيكم الصحة على الزيارة تاعكم كاع. OK سونيا، حبيتي تقولي بلي خلصتي واسمو، خليتي خلصتي سوايع ولا ما خلصتيش سوايع؟ ندير لك مشاهدة، مشاهدة واسمو، ولا درتي playlist؟ قولي لي وين راكي قبل. شوية من عندي برك هكذا ندير لكم واسمو، نشغل لكم ال playlist. وماهر تاني، ماهر يعني دايما معايا، ما على باليش وين راه ماهر. خلصت السوايع تاعك حبيبتي؟ نامي ناما بقيت كندير تقريبا يوميا لأني مريضة هذه الأيام شوية. بشفى عليك أم وليد. واش بيك؟ la grippe حبيبتي؟ أنا خلصت سوايع وخلصت الشرط الأول. OK، الشرط الأول سوايع، صافي. كيف 10 دولار؟ عطاولك 10 دولار ولا مازال؟ حبيبتي مينا، شكرا. أم وليد، ألف سلام عليك أم وليد. إيهاب، بشفى عليك أم وليد وبيشفي قاع المريض. مشكلة في التجميع 10 دولار، normalement يعطيولك برك 10 دولار وخلاص. فرات هذيك تاع وقيلا super chat، ما على باليش انا كيف يمشي. ام وليد، شحال واسمو AdSense هذاك؟ شحال عنده ال numbers؟ قولي لي برك شحال عنده numbers، ولا عند ولا راكي تشفاي ولا على 10 دولار مازال؟ والله سونيا كاين حفلات وين تدخلي ولا يعطولك 10 دولارات هادوك. شكرا لك أخي إيهاب. قولي لي AdSense هذاك شحال عنده number، شحال عنده نيميروات ام وليد؟ اللهم آمين رب العالمين. اشفى عليك، اشفى اشفى، الله يشفي كاع المرضى. تاج، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا تاج، مرحبا بك، مع السلامة. هاي عندك واسمه المفتاح. أهلا بالتاج، حفل موفق أختي الكريمة. شكرا، يعطيك الصحة تاج. وليد ما رجعت ليش تاج؟ عن بالك على بالك شحال AdSense هذاك، شحال اللي شحال عندنا نيميروات؟ لا تنسوا البصمات. شكرا سونيا، البصمات والمنتدى كما يقولوا الخوي، ما تنسونيش بالبصمات. او دخل علينا ما شاء الله من انور لمحة حياة. راني متأخرة في واسمه ولا كيف؟ لا لا، لا لا، ما رانيش متأخرة. مرحبا بكم، شكون معايا؟ تاج، أحلى بصمة. شكرا تاج، يعطيك صحة. ما فهمتش حبيبتي مينا. قلت لك AdSense هذاك شحال عنده نيميروات؟ 5، 6، 8 اللي بعتوه. يعطيك صحة تاج، صحيت. دخلوا اللي ما عندوش تاج، تاج يدخل عنده القناة تاعو الأولى هذوك، ماشي هذه. وكي يدخل هذاك، هذا تاج الدين DZ، دخلوا عنده. ما عرفتش امين نجاوبك على هذا السؤال ومسحي لي، لان ابن ديالي هو اللي قد انه ما تكتبيش هنا، قولي لي برك ولا 7 ولا 8، هذا ما كان. كتبي 3، 4، 6 ولا 7، ما تكتبيش النيميروات كاع، ماشي زعما ما تكتبيش تاعك. واسمها ان شاء الله خير. واسمه ان شاء الله تاج حساب دخلت ام تجد قناة له؟ لا لا، تدخلي هذاك الاول، هذاك تاج الدين، تاج الدين ولا ما راهيش تاج الدين سنة. ايه هاو تاج الدين عنده 5.42 subscribe او القناة تاعو كبيرة. ها الاولى هذا ماشي هادوك واسمو اللي يخدم بيهم. روحي كي دخل مع الاول. صحيت امير دي زد، يعطيك الصحة، او يساعد فيا في رفع البصمات. يعطيك الصحة تاج، يعطيك الصحة. مرحبا بكم كاع. ام وليد وصفة، كل توفيق يا رب. اختي مينا من نصر ديزاد، شكرا نصر. واسمو سونيا، تدخلي الاخ زعيم رشدي، دخلي تما عندك زعيم رشدي، ما على باليش ولا راكي هنا. شكرا ام وليد مردودة يا غالية. سونيا عندك الاخ زعيم رشدي، جيب لي عبيد شفتك تما. شكرا ام وليد مردودة، بالتوفيق للجميع يا رب من متواضع. شكرا تاج. okay 10 دولارات قالت لك message déjà راح 10 نميروات. شكرا مولد مردود يا غالية، متواضع، بالتوفيق للجميع يا رب. تاج عفوا من أختي من كملتي 10 دولارات. رشدي يعطي دولارات. لا لا، كي تدخلي الحفلات تاعو وتسقسي وكاين اللي يعطي، من بعد كاين اللي يعطي لك، سقسي برك تما، من تما تلقاي واحد اللي يدعمك. شحال مازال لك؟ وقيلا قالوا لك وقيلا 10 ايام، واسمو قال 10 ايام، الشهر لازم تكمليها في الشهر. تي شحال مازال لك؟ انا كملت 10 دولارات، كملتهم، راني في الثالث دوكا. واحد زوج ثلاثة، واحد زوج ثلاثة، راني وقيلة في الرابع. كملت واسمو 10 دولار كملتها. دوك راني نجمع في واسمو في وقيلا يقولوا 70 80، انا عندي كتب لي 60، البوندت هذاك تاعي 60. رشدي يعطي دولارات تاج. لا وصفة اختي، كاين واحد يساعدك. قال لك تاج كاين واحد يساعدك. وعندك اخ عماد، دخلي عنده سونيا، إيه واسمو يساعد في ال super chat هذاك اخ عماد. ما نعرفش كيف انا نحط واسمو. برك ما نعرفش كيف نحط اسماوات هنا ولا الروابط هادوك. اما تدخلي عنده هو يعاون. صحتك وراحتك حبيبتي مينا، تستاهلي كل خير. يعطيك صحة أم وليد. إيه بصح واسمو والله صعيبة باش تزيدي تجمعي هادوك. انتي 60 دولار يا مينا، انتي 60 دولار يا مينا. إيه انا ماشي 60 دولار، 60 pound، 60 pound. وبعد 60 هذيك كي تبدليها ديريها للدولار يوليو ça dépend، كل مرة يطلع ويحبط، يوليو 70 دولار كي تبدليهم. des fois يوصلوا تقولي 71، 72، des fois يولو 70. صافي على بالك كي تبيعي وتشري دراهم كيفاه. دابا راكي في الشرط الرابع، خاصك تكملي 80 دولار. هادي ما على باليش كيف نكملها هادي. لازم ندير واسمو لايفات ولا كيفاه؟ انا شفت واسمو كي ندير حفلات كاع ومن بعد نشوف زعما الدراهم هادوك اللي يدخلوا كاع la publicité هاديك، الدراهم اللي يدخلوا ما كاش يعني بزاف، ماشي حاجه اللي تخلع، دورو جوج دورو كيما يقولوا واسمو. بصح من بعد يطموهم كاع. بصح ما على باليش الحل الوحيد زعما باش تجمعيهم بالخف لازم ديري لايفات دايما ولا كيفاه؟ وشحال تبقاي باش شحال لازم باش تكملي هادوك؟ شهر، شهرين؟ عندك المدة محددة ولا لا؟ ام وليد عندها واسمها، عندها expérience. OK، لأن كان ممكن كمليها لراسك ولا الزوج ديالك ولا شي احد من عائلة بحال الشرط الثالث. زعما هما اللي بعثوا لي دراهم. صافي ماشي بلا بالخدمة. بالك كي ديري اللايفات زعما دايما يدخلوا دراهم هادوك بالخدمة، بالك خير ولا لا؟ شكرا تاج، راك هنا ولا لا؟ الشرط الرابع ليس له مدة محددة. OK سونيا صحيت، المدة غير محددة حتى تجمعيهم. هاي بصح واحد زعما لازم يخدمهم بالخف وموا يبدا زعما يخلصوه، يدخلوا شوية دراهم وموا نبدا نساعد هكذا الناس اللي ما عندهمش هكذا واسمو، نساعدهم بال super chat مرة مرة، نعاون الناس اللي يسحقوه. مليحة ليا مليحة ليهم، لو كان واحد يعاونني هكذا، وانا من بعد نبدا نعاون في الناس. هذه هي واسمو. كما يقول ال projet تاعي. من بعد نسي نعاون الناس بالحاجة اللي نقدر عليها هكذا، كيما الناس راهم يدخلوا يعاونونا بالبصمات، يعاونونا حتى انا يعطاو كيف كيف super chat هادوك عطاو لي الدراهم. حتى انا يجي الوقت لازم حتى انا نعاون، ماشي غير الناس اللي يعاونوني، ما نشوفش برك ليهم، انا تاني لازم نعاون الناس. ان شاء الله غير الخير. هكذا بشوية نوصلوا ما OK. واش عندنا هنا؟ لايفات ما كمل باش جمعت من او مشاهدة فيديو، لان صعيبة بزاف، خاصة شي حد من العائلة يبعث لك. OK، ومن بعد هادوك دراهم يرجعوهم ولا لا؟ ولا يرجعوهم؟ نديرها ولا يديهم لي، يديهم هما لبس عليهم، نعطوا لهم الدراهم من عندنا. نشوف شكون يساعدني ولا يرجعوهم، نشوف اللي يساعدني. يويو كاين ياخد 30% ضروري. OK. دوك واسمو في يوتيوب في استوديو في 8، في 8، في منا، في منا، في المنة بالمية، بالمية. واسمو في استوديو في يوتيوب معذرة هصلي العشاء. سعدت بكم منا وأم وليد. سعدت بكم، سعدت بكم منا. فهمت هذه، سعدت بكم منا وأم وليد. مرحبا بك. message هاتو. واش كنت رايحة نقول؟ نسيت. واش نقول، حابة نقول لك ام وليد، واسمو انا في يوتيوب ستوديو هذاك وين يحطوا زعما شحال دخلتي دراهم، تما déjà عندي 7000. هادوك مواسمو، زعما كي بعث لك واحد دراهم هادوك يروحوا تما. الله يتقبل وصفة. ما عليها. وين يحطوا هذوك الدراهم في واسمو زعما يحطوا منا سوايع، يحطوا منا دراهم، ومن تحت وقيلا subscribe، هذو كان مشتركين. هذوك الدراهم اللي يحطوهم تما، هذوك هو دراهم زعما اللي رانا نجمعو فيهم. الله عزيزي. نعم، كي بعت لك دولار كي يمشي. Canal do Vale do Paraíba. Paraíba. Anyway, canal. Hello, canal. Welcome. Welcome, friend. How are you? Nice to see you. You have key, okay. Thank you for flower. Thank you. You don't have much videos, isn't it? You are still new. You have a nice video. Welcome, Pariba. Paraiba. Paraiba. Okay. الدرهم اللي كي يمشيو الاستوديو يوتيوب هما هذوك كي تخدميهم لي كتكملي 80 دولار، يعني هي اللي كتخلصي فيها ولا جمعتي كتير. okay، دابا عندك 70 دولار ياك في استوديو؟ لا، ماشي 70، 7000. عندي 7000 شوية هكداك، 7000 صافي. لازم يوصلوا حتى 60. عندي 7000 دوكا، غير بديت. 7000 صافي، نكملها حتى يوصلوا 70. صافي، تما اللي يوريو بلي ولا كملتي ولا لا. ما فهمت. 7000 يعني أنا كي نهضر معاك بالدولار؟ ايه، واه فهمت فهمت. هي هذيك صافي، معناتها زعما نهضروا نقولوا ب70. 70 دولار. انا عندي غير 7000، 7 دولار اللي جمعت برك. دوكا مازال ما جمعت بزاف. نحي ال number هذاك، 7000 هذاك كان نحيه، 7000. يا مازال. هاي نروح اما لا بالعقل، نروح بالعقل وخلاص. حبيبتي مينات، جا الوقت الدواء ديالي، نمشي نعبر سكر وناكل ونرجع عندك ان شاء الله. شكرا ام وليد، يعطيك صحة، روحي بصحتك، شربي دواء تاعك واكلي تاني، بالشفا عليك. يعطيك الصحة على الزيارة. صحيت. Tanemmirt، tanemmirt fell-am، tanemmirt aṭas aṭas. انا مسحت لك شتهم. صحيت ام وليد، صحيت. هاتي مالا ها نزيد نقعد شوية كاش ما واحد يدخل. راني قاعدة ندردش مع واحد. شكون دخل؟ السلامة، مرحبا بكم كاع، نورتوني، فرحتوني. أهلين أهلين أهلين. اليوم ما نمشيش بكم انت كما البارح كنت نمشي في البحر. اليوم نقعد، خلاص عييت، عيينا. ظلام، راح ظلام. مرحبا بكم. Something wrong. What happened? Try it again. Okay. الزول الزول في اللون. هاي خرجت ام وليد ودتهم قاع معاها. okay مرحبا بكم، مرحبا بكم، العسلامة. خليتوني وحدي. أين أنتم؟ أين أنتم؟ عند اللام، عند اللام، عند اللام. عند الزول مرحبا بك، السلامة. ما تنسونيش بالبصمة. مرحبا بك، ديري التعليق باش نشوف شكون يدخل. ما تنسونيش بالبصمة. الزول الزول مرحبا بكم. okay. دن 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 دن. يومية نبيلة، العسلامة نبيلة، تحياتي أختي يا من القبيلية، تبارك الله عليك، يعطيك الصحة على الزيارة، راني نستنى فيكم. normalement تحلي الحفلة ولا لا؟ بدلتي رايك ولا مازال؟ لا خلصتي؟ مرحبا بك نبيلة. هاي خرجوا قاع، دخلوا وخرجوا، أنا قاعدة وحدي، نزيد شوية ونغلق، نستنى لي يدخل. خلصتي الحفل تاعك نبيلة؟ ما دخلتش puisque واسمو كملت شغلي، خرجت مع الطفلة. تحياتي للجميع، اسم اسم بلد بلد، يعطيك الصحة. هاي اللي دخلوا قاع خرجوا الوقت تاع العشاء، انا مازال ما تعشيتش، راني برا. هاي معليش. إيهاب حسين ولا نبيلة تم. هاي إيهاب دخل عندك. يمي واش ما كايناش الصوت؟ ما سمعتيش؟ انا هنا، انا نسمع، انا راني نهدر. مرحبا بك ايهاب، وليت عسلامة. ايهاب حسين منين انتيا؟ هلا وغلا. من اين انت يا ايهاب؟ من اي بلد؟ مصر. اهلين، اهلين باهل مصر، اهلين وسهلين. يعطيك الصحة الزيارة تاعك، بعد ندخل عندك. مرحبا بك. شكرا لكم يعني تدخلوا عندي. انت من مصر صفيت واسمو تبع تيكات تكات تكات وخفايا وخبايا وخفايا تكات، تدخل عندها. ما راكيش تسمعي واسمها نبيلة؟ قريب تكملي السوايع تاعك ولا لا؟ ما شاء الله إيهاب. إيهاب حسين مردود إن شاء الله. خلي لي التعليق، خلي نبيلة التعليق تدخل عندك نبيلة. مرحبا بكم كاع، مرحبا. راكي تشوفي نبيلة ما كاش مشاهدين دابا كينسمع. دابا كينسمع، مازال لي بزاف اختي يمنى، ما كملتش سوايع. راني نشوف مازال مخصوصة بزاف. ما راكيش تساعدي روحك، ما عندكش اسميس الخفايا، جنود الخفاء تاعك ماشي تاع الناس. نشوف ولاد عندك playlist 36 70. عندك وحدة 70 وحدة. والله عندي نسنا شكون سونيا déjà قالت لي سونيا كملت السوايع. والله واسمو ندير لك هادي تاع 70 نشعلها لك اليوم، بالك اليوم نشعلها. واسمو ندير لك هادي تاع 70، هادي 70 فيديو هادو نشغلهم اليوم ان شاء الله. خلاص دابا كيف نساعد؟ ما فهمتش. إيه عندك زوج، يكون عندك واسمو، ولا عندك كمبيوتر ولا عندك كمبيوتر اسمه واسمو، كيف تقولوا كمبيوتر؟ normalement تعرفي واش كمبيوتر. ايه كمبيوتر وتلعبي هادو، ديري playlist هادو، ديري كاع الفيديوهات تاعك في playlist في وحده، ولا حبيتي ولا عندك ديري وحده تاع les vidéos، liste تاع les vidéos كبار، وحده تاع les shorts هذيك، وكاين وحده تاع واسمو اللايفات هذيك اللي ديريهم في الليل كي تروحي ترقدي تشعليهم، بعد يمشي وحده حتى يعيا. مطبخ عتيقة، مرحبا بك عتيقة، اهلين. طلعيهم يطلعوا بالخف. تحياتي اختي القبيلية، اهلا بك عتيقة، مرحبا بك. ومن بعد كي يبقاو لك شوية على بالك كمال يكمل لك هادوك الباقيين. وكان يكون عندك زوج حسابات في الدار، ماشي حساب، ايه حساب، ماشي قناة، ماشي بالقناة تاعك انتيا، بالقناة تاعك عندك تقدري تشاهدي برك فيديو مرة واحدة، بصح كمبيوتر واحد اخر ولا تليفون واحد اخر، ماشي قناة، غير تشعلي playlist ويمشي وحده. تحياتي. واش فهمتيني كلامي؟ ما عاملاه ليه. شكرا. واسمه عتيق. عتيقة نبيلة تحياتي. واش فهمتيني؟ فهمتي كلامي؟ مع ماليه، مع مليه. normalement فهمتي نبيلة. ولا عندك كمبيوتر ولا تليفون زايد، شعلي هادوك، شعلي playlist هاديك تاع عتيقة حتى تتصلي عليا وفهميني. OK بالك هاي عتيقة تعرف وتقول لك في التليفون كيف ديري، ماشي صعيبة. انا دوك بتليفون واحد اخر ندير لك playlist هذيك اليوم ويمشي حتى يعيا، حتى تخلص له ال batterie تاعو. واسمها المرأة الناجحة، ما على باليش ولا كملت، هي قريب تكمل. عندها 260 في playlist. شعلته من الليل حتى للصباح، ومن بعد حتى وقيلا 5 تاع ولا 4 تاع العشية كي خرجت، كملت هادوك. كي تخلص batterie هذاك نعاود نسارجيه ويكمل شغله. مرحبا بك واسمه ام وليد ولات، مرحبا بك. راهي نبيلة معانا ولا ما عندكش نبيلة؟ دخلوا لبعضكم. عتيقة عندها واسمها ام وليد. نبيلة الله يحفظك اختي يمنى، يسلمك نبيلة. هاي ام وليد ولا ما عندكش ام وليد؟ دخلي عندها قناة ام وليد. تحياتي اختي كريمة من عتيقة. هيا الرجال هادوك راهم يهضروا، يخرج الصوت تاعهم، راهم يهضروا. هو اسمه هم هنودة. أهلا وسهلا حبيبتي عتيقة، مرحبا بك. كيف حالكم الحاضرين من أم وليد؟ رانا قريب تقولي بثلاثة وربعة ولا 4 فينا هنا، غير نساء. وقيل حسن ولا حسين خرج. إيهاب، إيهاب واقيلا خرج، يخرج ويدخل. وقالوا لك ماشي مليحة هذيك دخلة وخارجة، دخل ولا خرج، دخل قعد ولا روح خرج، هذا ما كان. بصح وشنو des fois انا تاني كي نشوف نكون في الحفلة واحد يعيط لي واسمو لازم نعيط انا تاني، كي تفكر حاجة لازم نعيط، وانا نخدم بتليفون واحد اخر. صافي صرا لنا كاع، ما نلومو حتى واحد اللي عنده تليفون واحد ما يقدرش يقعد في ال live 2 سوايع ولا 3 سوايع بلا ما يخرج ويدخل. معليش، الحمد لله رب العالمين. من عتيقة ماشي مشكل، واخا يدخلوا يخرجوا حبيبتي مينا. normalement هكذا كاين اللي يقولوا زعما دخلها هذيك وخرجة ماشي مليحة، بصح ما تقدريش تقعدي في واسمو في ال live بزاف. لا عندهم مساكن تليفون واحد واش يديروا؟ OK مرحبا بكم كاع. واخا يحضروا معك 10 دقائق راهو كافية. OK حمالة. لو كان إنسان يحوس على راستو يلقاها في دوتو ماشي في غداتو. هادي صعيبة عتيقة. لغز الغاز الخمسة. لو كان إنسان يحوس على راحته يلقاها في ذاته ماشي في غداته. OK تحياتي للجميع. اسم اسم. OK هذا طحت الماء عندنا هنا. الساعة شحال؟ الساعة تسعة خمسة وثلاثين. تحياتي للجميع. اسم اسم. مرحبا بكم كاع. 8:30 9:30 دوك قريب تكمل. اليوم مينا ما بغاش يخدمني الهاتف، ودخلت المبرد الثلاجة باش يبرد، عادة خدام ليه. حتى هو عنده درجة الحرارة طلعت له. بالك la batterie اللي عيات عيانة. أنا عياني واسمو شري ال chargeur تاعي ال original هذاك تقطع عليه، ومن بعد صارت لي في البلاد وشريت، تقطع لي كي كنت في البلاد، شريت واحد من تما عياني باش يسارجي شوية لازم نستنى شحال باش يتعمر. عييت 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 حتى ما نقدرش ندير واسمو مشاهدات هادو. عندي حسابات واحد اخرين بصح ما غير واسمو نقدر ندير مشاهدات تما، بصح ما لازم نكتب تعليق لواحد باللي راني درت لك مشاهدة هكذا. ومن بعد هذا ما puisque batterie عيانة، ماشي batterie chargeur ماشي مليح، واللي شريته من البلاد ماشي مليح. والبارح على سعدي شريت واحد جديد تاني نديباني به حتى نشري تليفون واحد اخر. تا هو واسمو التليفون تاعك حس بالحرارة. بالك مازال عندكم سخانة في المغرب؟ لا لا، هبطت شوية. اختي في البلاد قالت لي ça va par rapport يعني اليامات الاخرين الحرارة هبطت. قانا ام وليد عامليه في الفريزر تبقى المعلومات شابة. لا لا ولا يسخن، حطيه ice هذاك، حطيه فوق ال ice هذاك، ماشي داخل الفريجيدير. ما علاباليش كيفاه هادي، انا نخاف. مطبخ عتيقة اختي مينا، نحب نصحكو نضحكو نصحكو نضحكو. انا عم بالي الصح على بالك. يا لعبتيها بيا، والله عم بالي الصح نضحكو. والله تمنو انا درتها هادي كي كنت، كي نشعل، واسمو، الكمبيوتر هذاك، كي نشغل ال playlist هذيك، واسمو، ولادي كاع يقولوا لي طفيها وسخون. ومن بعد انا واش ندير؟ نحكم هذوك blocs هذوك تاع la glace اللي ندوهم كي نروحوا للبحر، هذيك نحطها من تحت، من تحت الكمبيوتر باش يبرد، فهمتي؟ ونخليه يمشي. واسمو نجحت فيها، اسمو تخدمت لي مليحة. عندنا الحرارة 46 درجة، شتي مازالها طالعة. حنا هنا طلعت حتى 27. بصح البارح كي رحنا للبحر، واسمو اليوم بلاصة هذيك وين رحنا للبحر، الشتا اليوم. بعد ولينا يا عتيقة ما بغاش تشغل الهاتف ودرتو في المبرد. انت وقيلا بالك تنسيه، واسمو حتى غدا من داك تلقاها bloc، la glace، والله تنسيه كاش نهار. انا حطيت remote control هذيك télécommande هذيك تاع تلفزيون اللي هو اسمو درتها في ماشينة تاع الغسيل تاع حطيتها تما تغسلت bien وخرجت واسمو كي كنت واسمو نحط اللبسة هذيك باش ننشر اللبسة هذيك، هاي كلمة هذيك جات، ومن بعد حتى لقيتها في الجيب تاع الفيستا تما خباها راجلي على الدراري، ومن بعد انا حطيتها تغسل وتغسلت، وبعد كي واسمو قلت خلاص دوك غير نرميها، ومن بعد خليتها حتى واسمو، نشفت ايتو ولا تخدم كيما بكري ما بيها والو. تبارك الله عليكم جميعا. قناة أم وليد تضحك عتيقة، هاي تضحك عليك عتيقة. أنا والله télécommande اللي غسلتها درتها في ماشينة تاع wash machine يقولوا، غسلتها وخرجت جديدة وتخدم كيما بكري، ما صرالها والو. ربي يبارك لي سطرها وخلاص، سطرها جبار. يا. طريقة زوينة كي ديري تحت الحاسوب. أمانة ولدي ديالي كيشغل الحاسوب يخليه يتبرد. ايه حتى انا كيف كيف ولادي يقولوا لي طفيه يبرد ومن بعد عاودي يشعليه، وانا كنت يعني حبيت نساعد في روحي كي كنت ندير في السوايع. لا بصح كانت الشتا انا كي كنت ندير هكذاك، بصح دوكا ما نقدرش نغامر باش نخلي كمبيوتر يشعل، نخاف يطرطق لي ويتحرق كاع الدار. صح كي يسخن لازم تطفيه وخلاص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل عليه. كي خدم مروحة يعني رايحة باش كيبرد الحاسوب ما كيبقاش سخنو. ميبقاش سخون. مروحة ما تبردوش يعني كما لازم. يا حبيبتي نروح نصلي العشاء والهاتف معك. شكرا. حتى انايا ما نبطاش نغلق puisque بنتي دوكا راهي رايحة تخرج وندخل للدار بالصحة والهنا. غير توانس شوية معاكم هكذا باش واحد يدخلوا. هاي فرحتوني كي دخلتو هكذا، يعطيكم الصحة. نزيد شوية حتى انايا واسمو نغلق نبطاش. merci merci مينا ما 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 ما. تحياتي للجميع. اسمي اسم منورين جميعا. نبيلة شكرا نبيلة، شكرا شكرا شكرا. آية مرحبا بك آية. السلامة. مطخاتق ماشية نصلي ونرجع. هاتف معاك ديريه في الثلاجة. آي آي بالك بالك ديروها الثلاجة هادي. تخدم لكم النهار، بصح مرة أخرى تنساوه. حنا ننساو. عتيقة شانيل مطبخ هاي تقول لك العسلامة، بعثت لك وريدات والقلوبة. ما شاء الله. مرحبا بك آية، وش راكي؟ خلاص تبحرتي وخلاص خلصتي واسمو العطلة تاعك؟ خلص خلاصت وليتو للدار. نبيلة عتيقة تضحك. نبيلة like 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 16. شكرا. عاود جا التاج دار لي شوية، طلع لي البصمات، عطيه الصحة. أعطيكم الصحة. شكرا على اللايكات آية. تحلي اليوم آية ولا لا؟ ولا تحلي كتبي ديري لي like، ولا ما تحليش؟ بعتي لي وردة، بعتي لي وردة. شكون معايا؟ مرحبا بك مغربية في إيطاليا channel. مرحبا بك. دخلت عندك مقبلة في الحفل تاع رشدي. مرحبا بك اختي. تسنى نعطي لك مفتاح، المفتاح لك. هيا مرحبا. مي ضيف جديدة، نتمنى تشرفوني. دخلوا عندها مغربية في إيطاليا channel، دخلوا عندها. أنا دخلت عندك وخليت لك تعليق مقبلت في الحفل تاع رشدي. OK سلام. أنا ضيفة جديدة. OK شكرا. دخلوا عندها، دخلي عند آية، خلي لها تعليق وتجي تدخل عندك. وكاين هنا نبيلة، ما على باليش ولا دخلتي عندها، خلي لها تعليق تاني باش تدخل عندك. وكاين عتيقة، ما على باليش ولا عندك عتيقة، دخلي عندهم. دخلي عندهم، خلي لهم تعليق انتيا باش يرجعوا لك. وكاين تاني واسمها يا ربي، قناة أم وليد وقطتي راهي هنا تاني، دخلي عندها ولا ما عندكش. راهي في استماع واسمها، راهي غير تسمع لينا، راح تصلي. OK مرحبا بك مغربية في إيطاليا. راكي ساكنة في إيطاليا؟ OK. اللي كنت وين راني هنا. مغربية في إيطاليا راهي دير bye bye، hi hi و bye bye. okay، تحياتي للجميع. اسم من نبيلة. هاي وما على باليش ولا دخلتي عند المغربية في إيطاليا ولا دخلتي عندها، ولا ما على باليش ولا دخلت هي. هاي تقول لأن دخلوا عندي وتحوس اللي يدخل عندها. تحياتي حبيبتي آية شناء، تبارك الله عليك أختي من نبيلة. هيا hi hi هاي تقول لكم hi everyone. نبيلة آية تفتح الحفل اليوم، اليوم الجمعة، الجمعة اليوم الجمعة. okay نورتوني، مرحبا بكم. هيا واسمها نقول لكم، نقول لك نهضر لك بالقبايليه. ازول من ازول في اللام، مرحبا يسم انصف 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 يسم. ان شاء الله بخير. كنت يلي بخير يتلا ام كتيلي يلي ما ثمشطوح ايا. ان شاء الله بخير. لا مازالك مقلفحار توالمت توغمت قلفحار، مازالك مقلفحار. وكلي نروح نروح الأربعاء الخميس الجمعة الساكد نوغال. اختي آية واش غادي تفتحي live؟ قلت لها ولا تفتحي، قولي هاي وقيله وقيل. قلت لها ولا تفتحي ديري like ولا ما تفتحيش بعتي وردات. ومن بعد ما ايا ما على بالهاش، هاي مغربية سنة بعتت وردات صافي. لا لا واقع ان شاء الله وردة. ايه واقيلا لا لا صافي. ايما تمارا كي تروحي للبحر واسمو. انا البارح درت ال live من البحر، ما على باليش ولا شفتوه. اليوم معانا ضياف ما غاديش نفتح. ايه صافي ما بعثت وردت صافي ما تفتحش. حتى انا بالك ولا ما لقيتش كاش وحده هكذا حل، نبقى نقعد ندير شوية مشاهده للناس، فهمت؟ ماشي صعيب، عادة صعيب بزاف، لازم لك الوقت. ندير دوكا نهار ان شاء الله يكون عندي تليفون واحد اخر، ومن بعد نعاون به واسمو ندير مشاهده تليفون واحد اخر، ولا خل نقدر نتبع واسمو نشوف تاني للناس وندير شوية مشاهدات بهم. طيب بنتي جات. okay ça va، good good good، ça va ça va ça va. نمشي شوية الوقت نديماري البيلتنا تاكوست. وجهتك. OK، شكون normalement داين ولا غير ايه اللي مازالها هنا وقيله ولا حبه اني دوكا نروح نديماري ندخلو للدار. هيا ça va، voilà. ايوا ولا حبيتي قعدي شويه هكذا نزيد نمشي و خلاص نكوبي من بعد خلاص. 29. شحال الساعة؟ نشوف شحال الساعة. 21. أنا نزيد 9 دقايق وخلاص نكوبي. هاي 9 دقايق، 9 دقايق، 9 دقايق بزاف. هذه هي. هاي 19 هنا، 19 degrés. 22، 8 دقايق. أهلاً وسهلين، أهلاً وسهلين. هاي 30. Voilà. هاي 10 عندنا دوك. عتيقة ولات تعشات ولات، تحياتي وديما رجاء. هيا تحياتي، تحية تحية عتيقة، مرحبا بك عتيقة. هيا نزيد 4 دقايق ونغلق. أنا خليته برك هكذا نتونس بكم، اللي دخل يتفرج شوية معايا. Imagine, imagine partout. même الطرق هنا كيف كيف كيما البلاد. هاي آية مازالها هنا عتيقة منا باقا ما تغشي، مازال ما تعشيتيش. OK تبطاو ما تعشاوش. راهي 10، هاي 10 مازال ما تعشيتيش، بقيت مازال سخون الحال، سخن الحال. سخون سخون. يا رب السلام. عتيقة صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه آله وصحبه أجمعين، عليه الصلاة والسلام. Safe measure. Ah, that's why, yeah. دابا تعطل به صافي داير شو شغلك. هاي خلاص دوك نكوبي، نحبس برك نشوف وين نحبس باش نقطع ال live، نخليكمش. نشوف وين نحبس. الحرب. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي اليوم من بداية الحفل إلى نهاية الحفل. هنا كاين كاميرا باش نحيه باش نقطع، خايفة يشوفونا الكاميرا مورايا، ما نشدش التليفون، لكن نزيد شوية نعلقو. ايا ولا حبيتي تروحي، نستنى نكون ندور هنا باش ندير اسمع. هيا هكذا مالا، يعطيك الصحة آية وعتيقة، نبيلة، أم وليد، على الزيارة تاعكم والآخرين قاع. واحد مورايا، لازم نخلي له الطريق باش ندور. okay، كيما قلت لكم همالا يعطيكم قاع الصحة، واللي دخلوا مع الاول قاع كل واحد باسمو. يعطيك الصحة تاج على مساعدة تاعك اليوم، خيركم سبق وخيري خيركم ما ننساهش تاني، و ان شاء الله قاع نرجع لكم قاع الخير تاعكم، مساعدة هادو قاع اللي راكم ديروها ليا. وك نتجا الخير بالخير الخير وعلى خير كثير ان شاء الله. يا بسلامة، صحيت صحيت ايام تقريبا، كودي صحيت تنمات في الاول. تص bye.